السلام عليكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم عندي رسول ആയക്കടലിൽ
ஜோதி நூறல்லா அஹ்மத் ராதி உப்பல்லா ஆமன் நபி ரசூலில்லா.